تعبت يمه والراحة مفيش من يوم ما مشيتي بسبتيني، وفراقك صعب وما رحمنيش، ونار في قلبي تكويني، والحزن مساحبني وما نسينيش، والدمع قريب من عيني، وحياتي واقفة وما بتمشيش، عتم على شمالي ويميني، حتى المكان مش زي الأول، شكل البيت كئيب تحول، غبتي كثير وغيابك طول، أقسم بالله وحشتيني، وحشتيني يمه وكل حاجة فيكي وحشتني، وحشني صوتك والكلام اللي في عينيكي، وحشني حضنك والدفى اللي وانا بين ايديكي، والقعدة جنبك ولمتنا دايما حواليكي، ولما كنت تحكي لي حكاية وتقولي لي يا ولدي يا غنايا، وردي يا كلمتي يا مايا اللي ما قلتهاش بعديكي، طب ازاي اقولها لحد تاني ثقيلة ورافضي ينطقها لساني، ما هي كلمة وشايلها أعظم شايلة أعظم معاني، وما ينفعش تطلع غير ليكي، لأني لولاكي ما كنتش جيت، وقول كلامي باسمك بديت، من وقتي مع الدنيا وعييت، وكنت أرمي كل حمولي عليكي، وجودك كان مقويني، ودعاكي كان بيحميني، من كرب وضيق من الجيني، كنت عايش ومطمن بيكي، كنت الحب اللي ساكن جوفي، وكل العالم بالنسبة لي، كنت تبصي في عيوني تشوفي، قوام تقريها مالي وتعرفي مالي، تحسي بقلقي وتعبي وخوفي، تفضلي جنبي في كل ظروفي، وتهتمي أكثر مني بحالي، وآخر مكالمة كانت وياكي كان زايد الوجع جواكي، ساعتها بكيتي وبكيتيني معاكي، وفاكر كل كلمة قلتيها لي، قلتي لي يوم أنا خايفة عليك، قطر العمر سريع بيفوت، والغربة سرقاك وبتنهش فيك، ومش دريان وسارح في الملكوت، كم مرة يا واد أنا بقولها ليك، اللي أصغر منك فتحوا بيوت، وأنا أمنية حياتي إني أفرح بيك، وأشيل عيالك قبل ما موت، لكن يا خسارة ما لحقتيش، ومشيتي فجأة وسبتيني، ما شلتيش عيالي وما فرحتيش، وجعتي قلبي وكسرتيني، وبعد منك مش عارف أعيش، أقسم بالله وحشتيني. ربي يرحم كل أم توفت، وربي يخلينا أمهاتنا الحيين. وكانت هذه قصيدة الشاعر عبد الناصر الجعفري عن فراق الأم، أتمنى تنال إعجابكم وإعجاب السلطانة هيام. شاركت في مسابقة الشعر، وقل لكم شكرا على مشاهدتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه جميعا، مع السلامة.